اليوم غنشارك معكم تقطيع ديال الورقة على حساب البريوات بلوات ديال اللوز. هاد ديال الورقة ديال 25 درهم صيفط لي دود. غنشدها بحال هكا، كناخدو واحد 5 الورقات ولا 6، كنقادوها بحال هكايا. عرفتي واش كتبان ولا لا؟ انا déjà درت واحد 3 سنتيم. ها هي الشريط بحال هكا، كتاخدو جوج صبعان، جوج صبعان بحال هكا ديال العبار، وكنشدو ورقة ديال هادي، كنحيدو هاد الطرف شوية، كنجيو لهاد الاتجاه الاخر كنحيدو داكشي شوية حتى هويا، كنجيو لهاد الحاشية كنحيدو ليها هادشي بحال هكا باش نقادوها. OK صافي، كنبداو نشدو العبار. هاد الشريط كنشدو هاد البلاصة اللي محلولة كنديروها لتحت باش نشدو العبار مقاد هاك. تما غادي نبدا على حسب داك الشريط، ديما الجهة اللي محلولة كتجي لتحت. كنقطعو وي ربا يا صيادي فهمني الحروبي، واخا لازم الزيت ولكن ترو تقدو. كنقادو الاشرطة بحال هكا، واخا كنقصو من الورقة ولكن باش تجي كبريوه مقاده هي هذيك مع اختها كتقادو ديما. واخا كان خص كتضيع علينا شوية ديال الورقة ولكن ماشي مشكل. وي ربا يا صيادي بني العربي، واخا لازم الزيب ولكن هذا اللي كتجي الوسط كتجي شوية كبيرة كبيرة غير الله سبحانه وتعالى. اش كتجري اش كتحرك؟ انا كنفضل نقطع بالمقص احسن من الموس. دائما ماشي غنقولوا غادي نقادو سميتها، غتمشي لينا الورقة ماشي مشكل، المهم بنادم يقاد هاد الحاشية مع هادي باش تجي البريوه قاده مع اختها، ما تجيش وحده كبيرة وحده صغيرة. ويا ربي يا سيدي فهمني الحروبي، انا بزيف ولكن يا سيدي فهمني الحروبي. نحيدو هاد شوية للحاشيه بواحد سنتيم ولا سنتيم ونص، نطلعو هنا نطلعو هادي حتى هي. وكنورقو عليها بحال هكا باش تزكى. الجهة المحلوله كتجي لتحت. انا هذا هو عبارة اللي كندير. الا جي صغيرة شوية البريوه ماشي مشكل، ما كاين بس اللي قاله ديما كنهز هذا باش كنشد العبار. العبار 18 بحال هكا كتشدي العبار مزيان. شوف فهمتوني؟ من بعد غنقادهم في الطول. كل واحد كيفاش كيخدم البريوات، كل كاين كيخدم كيقطع الورقة على المثلث، هذوك اللي معلمين. ولكن الا بغيتي شي حاجة متقاده بحال هكا، انت مالك حتى تخنقزي. ويا ربا يا صياد الغنى الحربي انا زوجي والكين. وهذا هو هذا نضم التقطيعه ديال الورقة. اوكي تما زرت يا ربا يا سيادي فهمني الحربي نهز الزيف والكين. هادي شوية عريضة غنقصوها نمشي لينا في العبار وهي يا ربا يا سيادي فهمني الحربي نهز الزيف والكين. طق يا ربا يا سيدي فهمني الحربي. ايوا دابا الى اللفان شنو نلفو، نخلي هاد شوية نكمل معاكم، نخلي فيديو 10 دقائق. صافي كمل هادي حتى هي نفس العبار، نفس ال système، ديما البلاصة المحلوله كتجي لتحت ديال العبار. او كنشدو كنديرو ليها الطراق، كنشدو اخرى نشربو عليها بحال هكا. في البداية راه كتجي بحال كتجي مقاده، ولكن كنوصل الوسط كتجيني كبيرة. الشريط تبقاي تدوري معاه. الا درتي على جوج، الا قسمتي زعما الشريط على جوج كتخوى العمارة ديال اللوز، كتخرج من الورقة. الا قسمنا دابا بحال دابا هذا على جوج هكا، قسموه لهنا ندورو هنا وهنا، ما كتجيش، كتخوى الورقة. ويا ربا يا صيادي فهمني الحربي نخمنا زنزيف والكين. ايوا كنحركها كتجي تهرب، ما عرفتش فين غادا. الغربة يا صياد. عندي هنا كيلو وربع ديال الورقه، تخرج لي 2 كيلو بريوات باللوز. نص، هاد النص ديما كيهرب، ما عرفت فين غادي. سوا ويربا يا صياد فهمني الحروبين أخوانا زنزي فولكين. كتبان عريضة في الكاميرا ولكن فيها جوج سبعة، 2 سنتيم، 2 سنتيم بلا العبار. اللي قال الله يرحمه مسكين، 2 سنتيم بلا العبار. اوكي، ها هي. ويربا يا صياد يفهمون هي الحروبين انا زنزيف ولكن هذه الا بغيتي، المهم كاين اللي كيبغي يدير الخدمة هي هذيك، كاين اللي كيقول لك لا، نلوي الورقة مزيان باش تعبر لي الميزان. وهي وهو قال لك لا غشنا فليس منا. هي هذه وهي هذه. باي باي.